السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو انتم بتشوفوني لأول مرة، أنا سما ودي قناة علمتني الحياة. ولو انتم من متابعيني السابقين، أتمنى تكونوا مبسوطين معايا والحاجات اللي بقدمها فعلا تكون بتفيدكم. القناة هنا بتقدم كل حاجة بمعنى الاسم بتاع القناة. حاجات اتعلمتها في حياتي وحبيت أشاركها معاكم. القناة في البداية كانت متنوعة، كنت بقدم قصص أطفال وكتب مقروءة، وفي تعليم كروشيه، وكمان في فيديوهات لتعليم الأكلات المختلفة، وكمان في جزئية بنتكلم عن مهارات في الحياة اتعلمتها، وحاجات في علم النفس والكوتشنج بشاركها معاكم. يا رب المشاهدة تكون ممتعة ومفيدة بالنسبة لكم. بس مؤخرا حبيت ان تكون الفيديوهات بتاعتنا متخصصة اكتر في جزئيتين. جزئية هي الكتب المقروءة، واللي انا بهتم جدا ان هي تكون كتب عن تطوير الذات، هتنفعك ان شاء الله. وكمان فيديوهات عن النرجسية والتعاملات في الحياة مع الشخصيات السامة والعلاقات السامة والشخصيات المؤذية، لانها انتشرت جدا حوالينا بشكل فظيع. وده خلاني اشيل هم موضوع زيادة الوعي بالنسبة للناس اللي عايشة في علاقات زي كده. اتمنى ان شاء الله انكم تستفيدوا. فانا مركزه دلوقتي في النوعين دولت من الفيديوهات، وقدام ان شاء الله ممكن بعد كده نبقى ننوع من جديد. اتمنى المشاهده تكون ممتعه ومفيده، وبستنى مشاركاتكم واسئلتكم وكومنتاتكم اللي بتسعدني، والاسئله اللي بجمعها وبرد عليها بعد كده. وكمان اتمنى لو تعملوا لايك للفيديوهات علشان تترفع، ولو تعملوا شير للقناه اكون شاكره ليكم جدا، وتشاركوني ان شاء الله في الثواب والجزاء عند ربنا سبحانه وتعالى. يلا بينا نبدا الحلقه الخامسه من كتاب اقفشي عقلك ولعل المانع خير. اللي متابعين معايا الكتاب من اوله، عايزه اسالكم يا ترى عاملين ايه في خطه ال100 يوم؟ بداتوها ولا لسه؟ يا رب تكونوا بداتوها، واتمنى تقولوا لي كانت نتيجتها ايه معاكم، او وصلتوا لايه، او في صعوبات ولا ايه، ويلا بينا نشجع بعض عليها. لعل المانع خير. من التدريبات والأنشطة المهمة بالنسبة ليا في تطبيق استراتيجية سوبر لافر، هو إني أطلب من الحضور في آخر نشاط معين كده بنعمله إننا نتواصل بالعين فقط لمدة دقيقة، اي كونتاكت. وكل مرة مش بصدق نفسي من صعوبة تنفيذ التواصل بالعين من غير كلام للفترة البسيطة دي. أول ما بتخلص الدقيقة بسألهم: شفت إيه في عينيها؟ قالت لك حاجة من غير ما تتكلم يا ترى؟ وبيبقى رد الكل في الأغلب بيكون في كلام كتير قوي حلو جدا، لمجرد إنه عمل تواصل بالعين لمدة دقيقة مع شخص حاضر معاه كورس يكاد يكون ما يعرفهوش أصلا. وده بياخدني للسؤال التاني: طيب ليه كنت حاسة إن الموضوع صعب عليكم؟ وبيبقى الرد في الأغلب علشان ما بنعملهوش كتير. ليه ما بتعمليش كده مع زوجك وأولادك؟ ده بيبقى سؤالي المتوقع على الإجابة المتوقعة اللي أخدتها من شوية، والإجابة المتوقعة اللي هاخدها حالا برضو وهي لأ طبعا، إلا لو بنتخانق يعني، أو بنزعق مع بعض. بقول له: بصلي هنا وكلمني زي ما بكلمك. طيب لعل المانع خير. ده بالنسبة لزوجك الراجل الغلبان اللي ربنا بيعذبه في الدنيا. طيب بالنسبة للعيال الغلابة اللي سعادتك مخلفاهم، تفتكري لو تأملتي في وش بنتك بنظرة جميلة كده وقلت لها: على فكرة انتي أحلى بنوتة في الدنيا دي بالنسبة لي، إحساسك انتي هيبقى ايه؟ تفتكري هيبقى حلو، ولا هي حاجة أصلا ملهاش لازمة؟ من النقطة دي بنبدأ ندرك من نفسنا بنفسنا إننا بنتعود على حاجات صغيرة لكن سلبية في تعاملاتنا مع أقرب الناس لينا، بتأدي لركود وزهق وتعب في العلاقة اليومية اللي رايحة جاية بيني وبين زوجي وأولادي. وفي نفس الوقت بنتعلم إزاي نستبدلها بتصرفات صغيرة وبسيطة لكن مؤثرة وجميلة، وبتاخد علاقتي بزوجي وأولادي في اتجاه تاني خالص، هيخلينا إحنا كأمهات وزوجات مبسوطين قبل ما هما اللي يكونوا في قمة السعادة. وهتأثر طبعا بشكل غير مباشر بالإيجاب على تعاملاتنا كلنا مع المحيطين بينا بره البيت، وأكتر جزئية بيكون فيها تفاعل وليها تأثير على كل اللي حاضرين. بعدها بنتفرج على فيديو حلو قوي من حلقات فكر لمصطفى حسني، اسمها آخر مرة تراهم، وبنكتب أفكارنا وبنتأثر كل مرة لدرجة إن الدموع بتملى العيون. ده كلام الكاتبة. أنا كمان بنصحكم لو تشوفوا فعلا الحلقة بتاعة برنامج الداعية مصطفى حسني، سواء اتفقتوا أو اختلفتوا معاه، بس اتفرجوا فعلا على الحلقة ديت، مؤثرة جدا. ويا ريت لو تتفرجوا له على حاجات تانية كمان. هو معتدل في الرأي. هتلاقوا آراءه بتمس حاجات كتيرة في حياتنا يعني. أنصحكم بيها وهتفرق معاكم. عقيدة الفناء. لا تهتم بصغائر الأمور مع أسرتك. تخيل لحظة تركك للدنيا، لحظة صعبة. تعالوا نقابل بعض كأننا آخر مرة هنشوف بعض. ما تنساش لما تقول: ده أنا كان نفسي. ما تنساش أبوك وأمك.
رجعوا المعاني الجميلة، ما زال التغافل من فعل الكرام. اتمرن وانت مع حبايبك انك اخر مرة هتشوفهم. ارجاع الحقوق المادية والمعنوية لمن يستحقونها. الحضور الكامل هو من حقوق حبايبك عليك. كل الجمل ديت يا جماعة لما بنطبقها بتعمل لنا توازن في التعامل في علاقاتنا. يعني لو فكرنا في كل النقط اللي الكاتبة كاتباها ديت، في كل مرة بنيجي نتعامل فيها مع المقربين لينا اللي احنا بنتعامل معاهم على ان هم يعني شيء موجود، امر ولابد منه ان احنا نتعامل مع بعض، هم حق مكتسب او وجودهم شيء عادي. لو فكرنا واحنا بنتعامل معاهم بالطريقه ديت بالنقاط اللي احنا اتكلمنا فيها دلوقتي حالا، هتلاقوا تعاملاتكم معاهم اختلفت، لان نظرتكم ليهم هتختلف. نظره ان احنا مش مكملين وان احنا مش موجودين الى الابد، وبدل ما نرجع نندم وان من حقوقهم ان لما نتكلم معاهم او نكون في علاقه وفي تعامل معاهم نكون حاضرين بكامل تركيزنا ووعينا واهتمامنا وتقديرنا ليهم. انه لو في حد له حق لازم نرجعه، ودي حاجه من الحاجات اللي بتساعد على تصليح العلاقات اللي ممكن تكون بايظه بسبب ان انا واخد حق مش حقي او فاكره ان هو حقي. فده بيبقى سايب اثر سلبي في نفس الشخص اللي قدامي، فتعاملات بتبقى بايظه بسبب حاجات بسيطه جدا. لو صلحناها وفكرنا صح علاقاتنا هتبقى احسن. وهنا الكاتبة سايبه لنا برضو مكان فاضي عشان نكتب لو لينا أي ملاحظات أو حاجات ممكن تساعدنا على تصليح علاقاتنا بالناس اللي حوالينا. تقدري تمليها وتحطي لو عندك حاجة الكاتبة ما قالتهاش، أفكار تانية جديدة. وكل ما هتقري الكتاب وترجعي على الجزئية دي تأكدي إن أنت هتكتبي حاجة جديدة. لما ركزت على مميزاته لقيت الحل. عملت زوم إن على تفاصيل مميزات وبدأت أنبهر. بدأت آخد تفصيلة تفصيلة وأعبر عن انبهاري بالأفعال. أفتكر دايما في دعائي، أسأله مش عايزة أعمل لك حاجة بتحبها؟ ورقة مكتوبة بخط الإيد فيها كلام حلو ليه من غير مناسبة. رسالة فيها أنا بحبك على التليفون لما يكون مش معايا. أقول له عارف أكتر حاجة بحبها فيك إيه؟ أقول حاجة حلوة فيه وإحنا مع الناس ويكون هو سامع. شكرا، تسلم إيدك، ربنا يخليك ليا على طول. أتغافل عن العيب اللي فيه لما يظهر ويتألق. أطبطب عليه وأنا معدية من غير سبب. وحاجات تانية كتير محتاجة مني تركيز ووعي دايما، وضبط تردداته على الحلو اللي فيه علشان يزيد ويتألق. هو مين ده؟ ابنك، زوجك، أبوكي، أخوكي، أو كلهم. هنا الكاتبة يا جماعة بتلفت انتباهنا ان الاسئله اللي فاتت دي كلها والحاجات واللمسات الحاجات البسيطه ديت ممكن تتعامل مع اي حد في حياتنا نكون احنا تايهين عنها. هي حاجات بسيطه بس ممكن تظبط جدا برضو علاقاتنا بالناس اللي حوالينا، سواء كانت الحد اللي في حياتنا ده اللي احنا بنتكلم عنه زوج، اب، اخ. وانا بكمل، يمكن هي بتتكلم من وجهة نظر ان هي علشان انثى فبتقول زوج، اب، اخ. وانا بقول لو انت حد يعني رجل ممكن تكون زوجتك، امك، اختك. وبرضه لو انت زوجه ممكن تكون بنتك، امك، اختك. يعني الموضوع مش مقصود بيه هنا نوع معين، مقصود بيه الاشخاص اللي في حياتنا. ممكن ان احنا نعمل معاهم الهمسات والحاجات البسيطه والاسئله ديت نوجهها لهم، هيكون ليها اثر كبير. يعني ممكن زي ما الكاتبه قالت كده اجي عند حد بحبه من اسرتي وانا بقالي كتير قوي ما تفاعلتش معاه بشكل ايجابي، واجي كده فجاه وهو قاعد او هي قاعده اسال تحب اعمل لك حاجه، تحب اساعدك في حاجه. تخيلوا انتوا لما الحاجات دي بتتعمل معاكم اثرها على نفسكم ايه، وهو ده برضه هيبقى اثرها على الشخص الاخر. لو كتبتي لبنتك كلمه حلوه كده انا بحبك وحطيتيها لها في وسط حاجاتها او في دولابها، هي هتتفاجئ بيها، هتفرح جدا. لو جيتي لاولادك اللي فتره المراهقه وبقالك فتره عماله تقولي لهم على السلبيات، طبعا بنيه انك بتربي وعايزه تصلحي فيهم الحاجات السيئه، بس بقالك فتره كده وانت مش واخده بالك، كل تركيزك على السلبيات وان هم يصلحوها في نفسهم. لو جيتي بعد الفتره ديت فجاه كده لقاكي ابنك او بنتك اللي في مرحله المراهقه بتقولي لهم تعرفوا ايه اكتر حاجه بحبها فيكم، تعرفي ايه اكتر حاجه بحبها فيكي، هي هتنبهر اساسا من فكره هو انت بتحبي فيا حاجه. اهو الولد ايه ده، هو في حاجه فيا عجباكي اصلا؟ ما انت كل حاجه بتنتقدي. فتخيلوا هتبقى اثرها كبير قد ايه. وطبعا تبقي مجهزه نفسك قبلها، يعني مش تسالي السؤال وتضربي لخمه لازم تجهزي نفسك. آمم، فكرة إن كنتم تشكروا فيهم سواء بقى كان ولادكم أو أي حد في حياتكم، تشكروا فيهم للناس ويكون على سمعهم، دي بيبقى أثرها رهيب، رهيب، رهيب جدًا. جربوها وهتدعوا لي.
التقدير، إن لمّا حد يعمل لي حاجة وأقول له تسلم إيدك أو الله جميلة أو ربنا يخلّيك ليّا وتعيش وتجيب لي وتعمل لي. فكرة التقدير وإن أنا مش واخدة الحاجة على إنها واجبك تعمله معايا عادي يعني، دي برضه بتفرق كتير جدًا. إنه لمّا يكون في عيب زي ما الكاتبة كده بتعبّر بالضبط بيظهر ويتألق أوي، أتغافل، مش طول الوقت. أنا عارفة إن خصوصًا الولاد والبنات في فترة المراهقة وفي الجيل ده بالذات فيهم حاجات كتيرة مش بتعجبنا، بس مش طول الوقت هنفضل نركّز على اللي ما بيعجبناش. حبّة من التغافل هتصلّح كتير في العلاقة. لو أنتِ معديّة من جنب ابنِك أو بنوتِك أو حتى حد كبير ولقاكِ كده بتطبطبي عليه أو بتمسحي على شعره، إحساس جميل جدًا إنه ده ييجي على فجأة من غير توقُّع. وطبعًا زي ما الكاتبة قالت في حاجات تانية كتيرة ممكن إن إحنا نعبّر عنها، هدية بسيطة، كلمة حلوة، أكلة وتقدير، شكر، كل الحاجات دي هتفرق جدًا، فيا ريت لو ننفّذها. هتساعد كتير أوي في إظهار حقيقة مشاعرنا للي قدّامنا، بدل ما هي مدفونة وهو مش عارف عنها حاجة، وإحنا فاكرين إنه الطبيعي إن ولادي عارفين إن أنا باحبهم، طبيعي إن زوجي عرف يعني أنا عبّرت له ياما إن أنا باحبه، أُمّال أنا متجوزاه ليه؟ زوجتي ما أنا باعمل كل ده عشان مين؟ ما هي لازم تبقى عارفة إن أنا عشان باحبها وعشان الولاد وباحبهم فباعمل لهم كل ده. سيبكم بقى من فكرة إنه ما طبيعي هم عارفين التعبير بأي حاجة سواء بكلمة أو بحركة أو برسالة على موبايل أو أي حاجة بسيطة أو هدية صغيرة رمزية، كل ده بيفرق كتير جدًا في إحياء المشاعر وتصليح العلاقات. نكمل مع الكتاب، والكاتبة بتقول اتفرجي على فيديو اسمه validation بالترجمة واكتبي أفكارك العظيمة وأي حاجة هتنفذيها أنا معاكِ فيها. دوروا اعملوا سيرش على الفيديو ده وهتلاقوا فيه برضه حاجات وأفكار حلوة. أنا ممتنة لوجود كل الناس الجميلة اللي في حياتي. تركيزي الدائم على مميزاتهم بيخليها تزيد وتتضاعف لدرجة إن أغلب الناس اللي بتعامل معاهم أحيانا مش ببقى شايفة فيهم عيوب. لما ظبطت ترددات عقلي على مميزاتهم ما بقتش بشوف منهم غير حلوياتهم. الصفحة الجاية الكاتبة حاطة صورة للعقل والنسبة المئوية اللي احنا من أول الكتاب بنطبق عليها. بعد كل فترة من الكتاب بنشوف يا ترى النسبة زادت، نلون كده ونشوف احنا وصلت النسبة معانا لفين. ولهنا أحب أنهي معاكم حلقة النهارده عشان تكون حلقة خفيفة عليكم وسريعة وما تملوش منها، بالعكس تحققوا الاستفادة وفيها شوية أفكار حلوة. يا ريت لو تجيبي الأجندة أو النوت بوكس بتاعتك وتسجلي فيها نقط اللي انت ناوية تنفذيها أو الأفكار اللي لفتت انتباهك اللي هتساعدك في تصليح علاقاتك وحياتك بشكل عام. يا ريت لو تنفذوها وتقولوا لي أثرها إيه، ولو ننتظم عليها يبقى أجمل وأجمل. هستنى إن شاء الله تعليقاتكم وأتمنى لكم السعادة والتطور والتقدم والتغيير للأحسن، وأشوفكم الفيديو الجاي على خير إن شاء الله.